بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي. ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر. سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقي الذي يصلى النار الكبري ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.